السلام عليكم اصدقائي، لاباس عليكم؟ مهنيين كنتمنى تكونوا كاملين بخير ودوزتوا اسبوع زوين، وحتى النهايه ديالو كانت زوينه مع العائله والاصدقاء. دوزتوا ارتحتوا شويه وتبداو اسبوع جديد ان شاء الله غدا الاثنين. حاولنا في حصتين اولا في الحلقتين اولا في جوج المقاطع الفيديو اللي صورناهم قبل اننا نديروا واحد المدخل لتعلم اللغه الفرنسيه. متفقين؟ في الاول عطينا مدخل جد بسيط، وغنرجع اننا هنا لو برانسيب ولا الهدف ديالنا هو ان نتعلموا اللغه الفرنسيه من الزيرو. هادشي علاش يمكن يبانوا الفيديو الاول والفيديو الثاني هابط في المستوى، لان خصنا نبدا دو باز، وغادي بدو باز حتى غنوصلوا ان شاء الله لبزاف د الحوايج اونصوم ان شاء الله. اليوم غنحاولوا ما يمكن كما قلت في اخر الفيديو اننا غنميزو اون فا ديستينغي اونتر لي فويال اي لي كونسون. دونك غادي نحاول ما يمكن نميزو ما بين الحروف في اللغه الفرنسيه. كاين جوج الانواع ديال الحروف. كاين لي فويال وكاينين لي كونسون. كاينين لي فويال اي لي كونسون. هنا جوست لا فويال بيان اون فويال اي لا كونسون بيان اون كونسون. نهضروا غير على حرف واحد. اما باش نبغوا نديرو في الجمع هنا تتولي لي فويال اي لي كونسون. اشنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم بحال اللغه العربيه تقريبا. كاين تشابه كبير بين اللغه الفرنسيه وبين في هذه القضيه. الا تذكرتوا مزيان ولا رجعتوا غير شويه غادي تلقاو الحرف تتحطوا كيف تتكتب الحرف، بحال الكاف، الباء، التاء، الجيم، الحاء. اي حرف تتحطوا، ولكن ما يمكنش تنطقوا بدون حركات. وهذا هنا فين تنقولوا انه دي كونسون. لي كونسون اللي تنقدروا نلقاوهم في اللغه الفرنسيه، لو بروميير كاين بي، غير في الكلاسمون يعني في الترتيب في اللغه الفرنسيه كاين بي، ثم كاين سي. متفقين؟ علاش؟ لان الحرف هادي تنقولوا اون لتر سي لا لتر سي، ولكن ملي تنبغيو نقولوا لو سون بيان لو فونيم يعني اش غيتنطق، هذا غيتنطق س وهذا غيتنطق ب، حيت ما عندوش الحركه ديالو، ما عندوش لا فويال ديالو اللي تابع ليه. خلافا الا خدينا بي وزدناها الى بين نطقوها ب هنا تعطينا با. علاش نقول لكم انا اللغه الفرنسيه جد بسيطه حتى في القرايه ديالها. خصنا غير نحاول ما يمكن نضبطوا القواعد ديال النطق ديالنا وغادي نمشيو بعيد. النطق ديالها جد بسيط، ما معقداش بالنسبه لي، تتبان لي ما معقداش. كاملين نقدروا نطقوا ونقراو مزيان ان شاء الله، بشويه نوصلوا لداكشي اللي بغينا. عادي جدا، الفرنسيه جد بسيطه، ما تهولوش الامور. نرجعوا فين كنا. بالنسبه لهاد السي ناخذوا معاها اون اوتر فويال او، نتقول س او، غنقراوها س هادي با س او س. غير باش ما نحرقوش المراحل وبشويه يعني بشويه تنتعلموا كلشي دقه دقه يعني بيتا بتي. ما عندنا فين نمشيو. كاين لي كونسون اللي قلنا، كاين بي وكاين سي وكاين دي. من بعد تنمشيو تلقاو اف على حسب الترتيب ديال الحروف الهجائيه اللي كاينين. جي، اش، جي، كا، ال، ام، ان، بي، كيو، ار، اس، تي و في. بعد ذلك كاين عندنا دبليو في و اكس و زد. هنا غنقدروا نكونوا قدرنا اننا نكملوا لي كونسون، الحروف اللي ما يقدروش يتنطقوا. حيت بغيت نطق بغيت نطق الحرف يعني بغيت نطقو بغيت تقراه، ما يمكنش لك تقرا بي، لا هذا ب س د ف. عرفتي تنطقوش، ما يمكنش نطقو بدون ما نحطو قدامهم واحد لا فويال اللي تسمح لينا باننا نطقوهم كيف خصهم يتنطقوا. ملي غنرجعوا لي فويال اللي عندنا، لي فويال ساهلين. لي فويال ساهلين. اول وحده هي تبعها او
تبعها اي، تبعها او، او، من بعد نلقاو او و اي غراك. ما كنقولوش لا ايغريك، ما هي سميتها هذه ايغريك، هذه اي ديال اليونان، ايغريك بحال هذه في النطق، بحال اي في النطق، ما تختلفش. مي هنا عندنا هذه سميتها، باش نبغيو نعرفوها تنقولوا هذه اي وهذه ايغريك على فرنسي. هنا غنكونوا كملنا حويجات ديالنا اللي كنا بغينا نشرحوهم. هادو الفوقانيين سون دي كونسون، لي كونسون، لي كونسون. هنا عندنا جوست وحده، هنا فيمينا سينغولير ماشي الجمع ديالهم. دونك هادو الفوقانيين سون دي كونسون، تنقولوا دي كونسون، والتحتانيين سون دي فوايال. يعني التحتانيين هما كنسموهم لي فوايال، الحركات اللي نقدروا نستعملوهم باش اننا نقدروا نكونوا اسم اولا كما تنقولوا الكلمات و اي حاجه بغينا نكونوها في اللغه الفرنسيه. وراه الامر جد بسيط، ونقدروا ناخذوا مثال. حنا ما عندناش مشكل، نقدروا نرجعوا امور لبلايصهم وناخذوا مثال باش نقدروا انني نشوفوا واش نقدروا نقراو شي اسم ولا ما نقراوش اسم. انا ليسونسيال اولا المهم اللي عندي انا دابا في هذه الاونه هو انك تتمكن من القراءه، من اللي من بعد غادي نديروا جميع الامور، وغادي يعني غادي نشوف غنتحداو ريوسنا باش اننا نولوا نقراو فرنسي، حيت تتبان لي انا بالنسبه لي تتبان لي الفرنسيه من اسهل اللغات اللي نقدروا نقراوها عادي جدا، وفي واحد المده جد بسيطه. واحد المده تنهضر على القراءه ان في مده جد بسيطه. اما الفهم تيتطلب شويه الوقت، ولكن مع الوقت غادي نفهموا ان شاء الله كلشي. وحنا غاديين بشويه بشويه علينا حتى حد ما زربان علينا، راه غادي نقراو شويه بشويه، وغادي نحاول ما يمكن نشدوا الامور كيف خصها دار، كيف خصها تقرا. وهذا ما كان يعني ما عندناش علاش نتخلعوا من شي حاجه اصلا حنا باقي ما عرفناهاش. وبالنسبه لي ما بغيتش نخلع شي حد الا بغى يتعلم اللغه الفرنسيه، حيت اللغه الفرنسيه تبان لي ساهله، دايره لهم سعسعه وتتخلع عباد الله على حتى حاجه، في حين انا تتبان لي الامور جد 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 مبسطه وبسيطه، ما كاينش تعقيد في اللغه الفرنسيه بالنسبه لي انا. الوغ ناخذ مثال بي. لا حطينا بي هنا، الوغ نحطو بي هنا الثاني، ونزيدو عاوتاني نحطو بي هنا، ونحطو بي هنا. دابا تنحط غير الحرف، ما تنحطش الصوت، واخا تحس الصوت. الوغ لا حطينا بي مع ا ب غنقراوها با. سهله القضيه، ب با. الوغ ب او ب ب او ب اي ب اي بي ب او بو ا اي او او با ب بي بو. الا بدلنا الحرف قبل ما نقدر نبدل الحرف نقدر نزيد عندنا هنا، نزيد عاوتاني واحد الفوايال اخرى، فوالا غير باش نديروهم بستة، حيت كاينين دوطرو فوايال اللي تيقدروا يتكومبوزاو جوج الحوايج ولا جوج لي فوايال او ميم طون، بحال او او غادي تقرا او هنا او. دونك هاد شويه غنمشيو ليهم بشويه حيت انا ما زربانش، وهادشي اللي كاين. انا ما زربانش بالنسبه لي، انا ما زربانش باش نقرر باش نفهم كلشي في خطره واحده، ولا باش نزرب على الناس اللي باغيين يفهموا، سيرتو الاطفال ولا شي واحد اللي عنده لونفي انه يتعلم اللغه الفرنسيه ونزرب عليه. دونك حنا نمشيو بشويه علينا حتى غنفهموا كلشي دقه كيما تيقولوا الناس، وما عندنا فين غاديين حتى نفهموا الامور كما هي. الوغ قلنا عندنا ثلاثه لي فوايال اولا ثلاثه لي فوايال في لالين الاول، يعني في السطر الاول، اي تروا فوايال سيغ لا دوزيام لين. دونك عندنا ثلاثه لي فوايال في السطر الاول وثلاثه لي فوايال في السطر الثاني. نختاروا بزاف د الحروف، حنا ما عندناش مشكل. د ا دا ن سي لا لتر، تنقول حرف، هذا الحرف ان، ولكن ما تيقول نطقو، ما يمكنش نطقوه بلا فوايال. دونك النطق ديالو ن. فوالا ن يعطينا ن. الوغ نختاروا شي حرف اخر، نختاروا اس فوالا اس يو اس يو س يو يعطينا سو. هذه يو دونك غنطقوها سو، بحال الحركات ضمه فتحه كسره تشديد، امور جد بسيطه. حنا غنقراوها بشويه هنا ن اي ني
م او مو. شي حاجه اخرى، لا شي حاجه اخرى، ل اي غريك، ل اي لي. هنا راه الامور بدات تتبسط. يعني اشنو هي الكلمه اون فان دو كونت؟ يعني في نهايه المطاف كلمه في اللغه الفرنسيه هي مجموعه من المقاطع الصوتيه ولا المقاطع الصوت، اللي تنقولوا نسموه لي سيلاب. يعني كونسون بلس فويال، كونسون بلس فويال، المقاطع تنقطعوهم وتخرجوا في التالي، وتخرج في التالي كلمه نقدروا نطقوها. دابا حنا بينا نتعلموا اول شيء النطق، اللي من بعد غادي نمشيو باش نولوا نفهموا شنو نفهموا المنطق. يعني شي حاجه قريناها نقراو، ولا شي حاجه قريناها خصنا نفهموها، شي حاجه سمعناها حتى هي خصنا نفهموها. داكشي غيجي بشويه بشويه. حنا مازال بانيش ان شاء الله، ان شاء الله يوفقنا في هذا الامر كاملين، سيرتو الناس اللي باغيين عندهم لونفي انهم يتعلموا اللغه الفرنسيه. دونك غنمشيو بشويه بشويه، واخا. دونك غنحاول ما يمكن غير نجمع، نعطيو مو جوج ثلاثه اربعه خمسه، ونحاول ما يمكن نفكوهم باش نعرفوا واش نقدروا نقراو بناء على داكشي اللي قلت ولا لا. متفقين؟ الوغ مثال شي مو يكون سهل بحال بابا، الوالد، واخا بابا تنديرو ب ا ا، عاوتاني تنزيدو ب ا ب ا. هنا با وهنا با، الا جمعت هاد جوج المقاطع يعطونا بابا بابا. هنا قدرنا انه باش قدرنا اننا نطقوا اسم هو بابا الوالد، واخا. الوغ شي سميه اخرى، ناخذ العود، واخا حتى العود زوين، تيعجبني انا اصلا العود. الوغ سيرتو دابا في البلاصه اللي ساكن فيها وبلاصتي اللي خدام فيها كاين تما العود وهادشي. دونك هاد الايامات الوغ واخا فيها واحد الكلمه شويه معقده، ولكن ماشي مشكل حيت فيها سي و اش. نبقاو عاقلين على حاجه وحده، ملي تيكون عندنا سي و اش كنقراو ش بحال الشين، واخا ش. دونك لازمنا ش و او غيولي عندنا شوفال ش. الوغ هادي فيها هذاك ليمون شويه لتحت كيتطيح، ولكن ما عندناش مشكل. الوغ حنا غادي نفيكسيوها بشي حاجه ونطوندو نلقى حل لهذا المشكل اللي عندي في هاد الطبله، واخا. دونك ف اي ا عندنا ف ا فا فا و ل. تالي ما عندناش ما منطوقش، يعني غيتقرا كيما هو ل. دونك عندنا هنايا شو فا ل، جمعناها غادي نلقاو اسم ديك الناس اللي بغينا نقراو شوفال شو فال شو فال. شوفال هو العود او الفرس اولا المهم هذاك هو اللي بينا نعرفوه بينا نطقوه اولا بينا نقراوه. دونك نمشيو لحاجه اخرى، مثلا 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 تنفكر في السميه ولا في شي حاجه ما عرفتش، والله الا ما عرفتش بالله، مي معليش. الوغ الوغ سميتي نيت نبداو بها، مالا شنو المشكل. بارفوا نبداو غير بلي برينون ديالنا، الاسماء ديالنا. اس قلنا او، هادي سو دابا سو، ولكن كيف غنزيدها او غتولي او. دونك س او سو سو سو. الوغ غنزيدها اف اللي ما غيتنطقش، الوغ غنبقى نقسم ف. انا في النطق ماشي نقولش الحرف سي لا لتر اف، من النطق هنا راه ميو، يعني ما خصوش يتنطق هنا ف. لا درت اي هادي باش تبقاو عاقلين عليها حتى هي فيما لقيتوها اي و ا. هلا كانت اي و ا تنقراوها يا يا. اللي عندنا ان اي او. نورمالمون هاد ن او خصنا نقراوها ن، ولكن حيت جات في اخر الكلمه غنقراوها هنا سو ف يا ن. سفيان سفيان. الا جمعناهم يعطونا الاسم اللي بغينا نقراو، والامر جد بسيط بالنسبه ليا. سو ف يا ن. الوغ هنا راه تقطعت تعطينا 4 المقاطع. نقدروا نزيدو شي حاجه اخرى. الوغ شي حاجه اخرى على غير للاشاره فقط. الحروف راه ما تكتبوش بحال هكا، هادو راه حروف كبار،
انا غنحاول ما يمكن غادي ناخذ الحروف الصغار باش المينيسكول هادو دي لتر ماجيسكول، يعني لا فورم ديالهم كبيره، يعني غنحاول ما يمكن انني سواء نصايبهم سواء غادي لقيتهم في السوق نقدر ناخذهم فاندي كونط باش نسهلوا الامور، حيت كي غيشوف حروف هكا ملي تيمشي تيقرا حروف صغار يقدر يتخربقوا عليه الامور وما يعرفش. ولكن على العموم شي واحد قرا في الليفر ولا في شي حاجه غيقرا الحروف راه لي سامبلابل، يعني متشابهين، ما كاينش المشكل في هاد الحاجه. دونك كنتمنى انني نكون ميزت لكم ما بين الحروف، يعني الحرف صامت، يعني ما يمكنش يتنطق الا ما كان عنده واحد الحركه. وقلنا ان بالنسبه للحركات اللي كاين عندنا، كاينه ا حتى لدابا، غير حتى لدابا الحركات اللي عندنا كاينه ا وكاينه او، واشنو الاخر كاينه اي اها، وكاينه او اها، وشنو الاخر وكاينه اي وكاينه اي غريك اي غريك. الوغ لا بينا ننطقوا امور كما هي صدقه. دونك لا حطينا هنا ال غنقرا ل ا لا ل ا لا ب او ب ب او ب. الوغ ناخدو ان هنا ن اي ني ن اي ني. نقدر ناخدو هذا هنا في شي بلاصه اخرى. الوغ غ او غو واخا. الوغ هنا عندنا شي حاجه اخرى تي ولا كوم لي برونون بيرسونيل اللي عندنا تي. الوغ تي تي لا تي. الوغ لا لتر تي، هاي لا لتر تي. عندنا ت اي تو. وناخدو شي حاجه اخرى. الوغ ما كايناش في شي سميتو. الوغ بيراميد. الوغ ب اي كريك ب اي كريك بي. متفقين؟ بيراميد ولا شي حاجه هكا. سي جامي شنو كاين اللي تقدروا المهم كلمات اللي تقدروا نتوما تشوفهم قدامك وتقدروا تقراهم، فهمتيني؟ بارمي الشوز اللي ديما كاينين كاينه ال او، كاينه لو لا. هادوك لي زارتيكل اللي كاينين عندنا لا. الفرق بيناتهم هو هذا ديال المذكر وهذا ديال المؤنث. الا كانوا في الماجيسكول بتتكب يعني كانوا بزاف يعني تيفوت في الماجيسكول ديال الفرنسيه ماشي بحال ديال العربيه، حيت العربيه كاين عندنا المفرد والمثنى والجمع، اما في الفرنسيه عندنا غير المفرد والجمع. دونك عندنا لو اي لا، والاخرى هي لي جمع ديالهم. لي او اس تتقرا اي، او اس تتقرا اي. شنو اللي تيتقراو اي اللي كاين عندنا في الفرنسيه؟ ما عرفتش هادي واش تتبان لكم مزيان ما تكونش مزيان. كاينه هادي او اس تتقرا اي. عندنا اخرى او ار تتقرا حتى هي اي. عندنا او تي تتقرا حتى هي اي. كوا دوطر او ار او اس او تي. لو ني عندنا او زد. او زد هي تتقرا بحال لو ني، النيف ديالنا لو ني ها هو غادي نقادو هنا لو ني. دونك خصنا هنايا غير ان لو ني. فوالا تقرا لو ني، هذا ني لو ني. هذه اي بارفوا تلقاها تقول محمد اي منير، ايمن اي انور، يعني او ماشي او هو يعني اضافه هو. هذا وهذا هو يعني ايمن وكريم ولا. دونك ايمن اي كريم. هادي بارفوا هادي كاين بزاف. المهم لي فيرب الافعال ديال اللي غادي نشرحوهم من هنا لقدام ان شاء الله، الافعال ديال المجموعه الاولى. دونك لي فيرب دو بروميير جروب كاملين تينتهيو بو ار سوف لو فيرب الي بيان سور. يعني كاين واحد لو فيرب اللي ماشي ما تينتميش للمجموعه الاولى هو لو فيرب الي. دونك غنحاولوا ما امكن نشرحوا هاد الامور بشويه بشويه. حتى هنا تنتمنى انني نكون فدتكم شي حويجات. الحروف اللي تتنطقوا الحروف اللي ما تتنطقوش، ولا الحروف اللي ما تتنطقوش وخصنا ليهم لي فوايال باش نقدروا نقراوهم. دونك الحصه ولا الحلقه كانت حول لي كونسون اي لي فوايال باش غير ناخذوها المهم كخلاصه. دونك عندنا لي فوايال، عندنا ا او اي او يو اي يغريك. هادو هما لي فوايال الاولين اللي غنبداو بهم. الوغ كاين دوطرو فوايال لي ماشي مي كومبوزي. يعني كيفاش كومبوزي؟ يعني كاين بحال تلقاو او و يو مثلا او يو هادو نقراوها او. كاينه كاينه اي. الوغ غادي نحاول ما امكن ان كاين اين، فهمتيني؟
يعني كاينين بزاف د الحوايج اللي غادي نقراهم، ولكن انا بديت غير بشويه بشويه. الوغ تنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وتبعتوا معايا الامور بشويه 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 بشويه. دونك بالنسبه للميكانيزمات اللي خدام بهم والادوات اللي خدام بهم، غنحاول ما يمكن ان انوفو، يعني ندير الانوفاسيون، يعني نخترع شي حاجه اخرى اللي تقدر تسهل عليا باش نقدر نفيدكم. وهادشي اللي بغيت نقول لكم حتى لدابا. دونك الا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تضغطوا على الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تقدر انك تتابع معايا الدروس، حيت غنبقى غادي بشويه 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 حتى لافا ان شاء الله، باش تقدر تكون قادر انك تقرا. اللي غندوزو لا كومونيكاسيون، التواصل ان شاء الله. من بعد غندوزو الفهم، اي اون فان دو كونت غنقراو بزاف د الحوايج، حيت ما هامنيش غير القراءه. حنا قلت لك في الاول، قلت لا، قلت حنا جينا هنا باش نقراو. دونك اون اي لا بور فار ولا بور ابروندر لا لونغ فرونسيز، بينا نقراوها مزيان. دونك غنحاول ما يمكن اننا نقراوها ونفهموها، نهضروا بها. ما غادي نساوش دو كوتي غراماتيكال ولا كونجيغيزون ولا اورتوغراف حتى هي، حيت عندي طابلو كبير انا اللي خدام فيه ان شاء الله من هنا لقدام. غير باقي الامور ما تكومبليكاتش، يعني ما تعقداتش. حنا باقيين خدامين غير في لي نوسيون دو باز، يعني المفاهيم الاوليه ولا المفاهيم ديال الاساسيه. دونك حاولنا ما يمكن ان في الحصه الاولى غير نعطيو مدخل، الحصه الثانيه عطينا الحروف كاملين، الحصه ديال دابا درنا فيها لي فوايال اي لي كونسون. نتمنى انني فدتكم في شي حاجه، جاوبتكم على بعض التساؤلات اللي كاينين تدوروا في دماغكم. وحاجه وحده، الفرنسيه ماشي صعيبه على اي واحد كيف ما يكون، سواء كان كبير سواء كان صغير. هذا الشيء اللي بغيت نقول، هذا الشيء اللي بغيت نوصلو، وباستطاعه اي واحد فيكم انه يقرا لا لونغ فرونسيز، يعني اللغه الفرنسيه باستطاعه اي واحد يقراها بطريقه جد سلسه. غندوزو لا بونك فوكابولير حتى هي ان شاء الله، كيفاش نقدروا ناسسوا اولا نقدروا يولي عندنا الفوكابولير، يعني تولي عندنا الكلمات كيفاش نقدروا نحفظوهم ولا كيفاش غنبداو بكوتي، غنبداو من دارنا، غنبداو بالحي، غنبداو بالمدينه، غنبداو بالمارشي، غنشوفوا حوايج بشويه بشويه. مي بون ما نعقدوش الامور من دابا، ليسونسيال اننا نبداو كلشي من طريقو. ما يمكنش تجري الا ما درتي لي شوفمون، ولا ما يمكنش دير شي انت، يعني ما يمكنش دير بزاف د الحوايج لما كانت الامور، يعني ما يمكنش تفيق وتفطر. دونك تتفيق، تغسل وجهك، تسلم على الدار، تجلس معاهم في الميدا، تتشلي بشويه بشويه. دونك كل حاجه عندها اساسيات. دونك نمشيو دقه دقه، نمشيو بشويه بشويه حتى كلشي فينا ان شاء الله غادي يمشي فاهم. وهذا الشيء اللي كاين. تنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش كيف ما قلت لكم، الا الفيديو نال الاعجاب ديالكم ما تنساوش ديروا الاعجاب والاشتراك في القناه ان شاء الله، وتفعيل جرس